السلام عليكم. اليوم غنبداو بلو كور ديال لا لوجيك. اول حاجه غنديروها في هاد لا لوجيك هي لا بروبوزيسيون. La proposition, il y a tout énoncé qui peut prendre la valeur de vérité fausse ou vraie et ne peut pas être vrai et fausse en même temps. يعني بمعنى la proposition هي انها تقدر تاخذ واحد قيمه ديال الحقيقه اللي هي اما غلطه اما صحيحه، وما يمكنش تكون غلطه وصحيحه او ميم طون. بالنسبه لي نوتاسيون اللي تقد تاخذهم، يعني غنكتبوا دي زالفابي ماجوسكول. بي مثلا، بي غالبا بي حيت بروبوزيسيون، كيو باغ اكزومبل. المهم الا كانت فغي تنكتبو في ولا فغي، فوس تنكتبو فوس. المهم وممكن ايضا زعما نكتبوها بحال هكا، يعني انه الا كانت صحيحه تنكتبو واحد، الا كانت فوس تنكتبو زيرو، ولا فغي اي فو، ولا فغي و فو، فغي ولا فو. بيان، نقدروا نعطيو ان اكزومبل بحال هكا. يعني لو نومبر لي نومبر pair est divisible par 2. Divisible par 2. Entre crochets. بالنسبة لهادي لا فالور دو فيغيتي ديالها، يعني القيمة ديال الحقيقة ديالها فغي. علاش؟ حيت لي نومبر بير ديفيزيبل بار دو، يعني تيتكتبوا على الشكل ديال جوج كا، يعني قابل للقسمة على جوج. دابا نشوفوا لا فونكسيون بروبوزيسيونيل. لا فونكسيون بروبوزيسيونيل يعني واحد لا بروبوزيسيون حتى هي، ولكن تتعلق بواحد المجهول، يعني واحد الفاريابل اكس ولا ايكغيك ولا اكس ايكغيك زد باغ اكزومبل على حساب. المهم نكتبوا واحد المثال، مثلا نكتبوا مثلا بي دو اكس، نكتبوها مثلا بي اكس، يعني بروبوزيسيون كي ديبون دو اكس. هي باغ اكزومبل واحد اكس سوبيريور ايكال ا 2، و تيكون عندنا اكس ابارتيان ا ار. انا راه ما كتبتهاش مزيان. دونك هادي سي اون بروبوزيسيون، يعني تتكون لا فالور دو فيغيتي ديالها تتعلق بهاد اكس. مثلا نكتبوا بي زيرو، شنو غتعطينا؟ هي ان زيرو سوبيريور ايكال ا 2. في هاد الحالة هاد لا بروبوزيسيون إلي فوس. إلا كانت مثلا بي دو 4، غتعطينا 4 سوبيريور إيكال ا 2، دونك في هاد الحالة غتكون فغي. يعني كيما تشوفوا بالنسبة لي بروبوزيسيون تيتعلقوا بداك لا فاريابل ديالنا، يعني إلا كان على حساب لا فالور ديالو نقد نعطيو واش هاديك لا بروبوزيسيون فغي ولا فوس. Donc, on passe la jonction la jonction de deux propositions. La jonction de propositions يعني تنقولوا العطف، يعني A B et Q. فوقاش هادي غتكون صحيحة غير إلا كانوا P و Q en même temps صحاح، وما يمكنش تكون صحيحة إلا كان شي واحد فيهم غلط. يعني فاش نقولوا إيه يعني خصهم بجوج، يعني خصو يكونوا صحاح باش تكون هادي صحيحة. إلا ما كانش صحيح شي واحد فيهم يعني تتكون غلطة. غنعطيو الطابلو دو فيغيتي ديالها، يعني الطابلو دو فيغيتي يعني الإمكانيات اللي تقد تاخدهم. مثلا إيسي غنعطيو بي كيو هنايا و بي إي كيو. بيان. بالنسبه لبوكي نشوفوا لي فالور اللي ممكن تاخذهم، يعني يقد يكونوا غالطين بجوج، ولا بي غلطه وهذه صحيحه، ولا هذه صحيحه والاخرى غلطه، ولا صحاح بجوج. بالنسبه للبي اي كيو هذه بروبوزيسيون تتكون صحيحه الا كان بي او كيو صحاح بجوج، يعني غيكون عندنا واحد هنايا وفي لي زوط غيكونوا فوس في دوك لي دو كا. نعطيو ان اكزومبل ما تشوف، نعطيو ان اكزومبل يعني ديال سميتو ديال لا جونكسيون. يعني نعطي بحال هكا مثلا 3 supérieur à 2 et 4 inférieur à 7 مثلا.
يعني راه كاين هادي بروبوزيسيون اللي فيها جوج ديال لي بروبوزيسيون كاين بيناتهم لا جونكسيون. في هاد الحالة 3 supérieur à 2 est vrai 4 inférieur à 7 est vrai puisque vrai بجوج يعني غتكون لا بروبوزيسيون ديالنا vrai. نعطيو un autre exemple مثلا واحد البروبوزيسيون Q تيكون عندنا racine 3 égale à 2 et 3 supérieur à 1 par exemple. بالنسبة لهادي يعني racine 3 égale à 2 فوس بويسك هادي فوس ما نزيدش عاوتاني حيت كاين هنايا اي دونك ما غنزيدش نشوف هاديك واش صحيحة ولا غلطة دونك فوس. ننتقلوا la disjonction de deux propositions. De deux propositions يعني العاطف ديالهم يعني ou proposition P المهم تنديرو بالنسبة للنوتاسيون P ou Q P ou Q تتكون هذه صحيحة إلا كان شي واحد فيهم أو يعني تقد عندي يعني إلا كانت وحدة صحيحة يعني راه البروبوزيسيون ديالي تتكون صحيحة. غنديرو الطابلو دو فيغيتي ديالها ها هو يعني P Q P ou Q اللي يعني لي بوسيبيليتي اللي عندنا يعني قد يكونوا هادو فوس بجوج ولا وحده فيهم فوس ولا صحاح بجوج. دونك في لو كا ديال فاش يكونوا فوس بجوج يعني سي نورمال غتكون عندنا فوس. بالنسبه للاخرى فاش تكون شي وحده فيهم فغي تتكون فغي دونك في هذه الحاله غيكونوا في هاد لي 3 كا تيكون فغي ثلاثه. نشوفوا ليكزامبل الاول اللي ديال داك بي 3 supérieur à 2 غير غنحاولوا نديرو او 4 inférieur à 7 يعني غنطيحو في هاد لو كاد ديال فاش يكونوا فغي بجوج يعني لا بروبوزيسيون بي اي فغي. الا كان عندي عاوتاني حاله ديال مثلا راسين 3 ايكال 7 و 3 supérieur à 1 في هاد الحاله عندي 3 supérieur à 1 صحيحه يعني وعندي او دونك غتكون صحيحه سي نورمال غتكون صحيحه بيان. غنشوفو دابا عاوتاني لي l'implication يعني فاش نقولوا A implique B في هذه الحالة تتكون هذه صحيحة تتكون غلطة إلا كان عندي A vrai و B فوس يعني فاش غتكون A صحيحة و B غلطة بمعنى أن إلا بدينا من الصحيح ميمكنش نوصلو ما غنمشيوش نوصلو للخطأ. نعطيو ان اكزومبل ديال سميتو يعني A et B هنا A امبلي أو نعطيو طابلو دي فيغيتي ديالو A امبليك B 0 0 0 1 1 0 1 1 دونك في لو كا فاش يكون A صحيح و B غلط ديك الساعة تتكون غلط في ديك لي دوطخ كا تيكون صحيح A صحيح و B غلط دونك غتكون هادي غلط غلطة و لي زوطخ تيكونوا صحاح. يعني إلا بدينا بحال هادي في هاد الأول إلا بدينا بالخطأ هي نوصلو للخطأ ولا بدينا بالخطأ نقدرو نوصلو للصحيح. نعطيو دي زيكزامبل مثلا 4 inférieur à 2 implique 3 supérieur à 1 4 inférieur à 2 غلطة دونك سي نورمال غيكون هاد لا بروبوزيسيون كلها غتكون صحيحة دونك فغي هادي. نعطيو un autre exemple racine 7 moins 2 supérieur égale à 0 implique 3 inférieur à moins 3 bien فهادي صحيحة و هادي غلطة دونك غنطيحو في هاد لو كا دونك فوس. نعطيو un autre exemple مثلا pour x appartient moins à R
x supérieur à 2 implique x carré supérieur strictement à 4. هذا ليكزومبل بان يعني فاش يكون اكس كبر من جوج مادام موجب غنرفعو كاري دونك غتعطينا اكس كاري سوبيريور 4. يعني لو ما بدينا بواحد بحال نعتبرو هذه صحيحه ووصلنا هذه دونك غتكون فغي.